فعمرك أيها الإنسان قصير، ولكنه مع العمل الصالح طويل، والعمر الطويل مع الضياع عمر لا فائدة فيه، ووجوده كعدمه. وعلى كل حال فالعمر ينقضي، طويلا كان أو قصيرا، ولكن العبرة بما تعمله في هذا العمر لنفسك. فاتقوا الله عباد الله. وما عمرك أيها الإنسان إلا أيام قليلة، إن احتفظت بها واستعملتها في طاعة الله صارت حياة طيبة دائمة لك، وإن ضيعتها وأهملتها خسرتها. إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.